السلام عليكم. ناس كتير قوي انتقدت الدراما في رمضان، لكن محدش انتقد الإعلانات في رمضان. زي رمضان ما هو الموسم بتاع الدراما والمسلسلات من زمان، هو برضو الموسم بتاع الإعلانات. وده اللي كان مخلي حد زي طارق نور لما عمل قناة القاهرة والناس كان بيشغلها في رمضان وما بيشغلهاش طول السنة، لأن الضغط الإعلاني دايما كان بيبقى في رمضان. وكنا بنشوف دايما تنافس ما بين الشركات، المياه الغازية مع بعض، شركات المحمول مع بعض، السمنة والسكر والزيت مع بعض. وكنا بنشوف علامات تجارية بنطلع بيها بصورة ذهنية معلمة معانا العلامة التجارية. لكن رمضان السنة دي الحقيقة كان فيه حاجة غريبة قوي. أول حاجة، مش دايما بيعلنوا الاعلانات اللي نزلت السنه دي، تلاقي مثلا ايه بيعلن عن اسم شركه، لكن سلعه معينه وتسويق السلعه وترويج ليها تقريبا كان قليل جدا في رمضان. الاعلان يجي اغنيه ومطرب مشهور، وطبعا كان محمد سعد هو بيومي في فؤاد الاعلانات في رمضان ده، ويبدا يغني مع مجموعه من المناظر الطبيعيه، وفي اخر 5 6 ثواني يقول اسم الشركه اللي بيعمل عنها. فاحنا اذا شلنا اسم الشركه اللي معمول عنه الاعلان وحطينا اسم شركه تانية، والله ما هتفرق كتير. فتحس ان الشركات عامله اعلانات عشان تعمل اعلان وخلاص، لكن مش عشان تعمل ترويج لمنتج معين او لسلعه معينه. الاستعراض في مده الاعلان كان بشكل مبالغ فيه قوي، والاعلان بيقعد مده طويله وممثلين كتير، تحس ان هم عايزين يوزعوا سبوبه كده ويخلصوا يبقى اسمهم عملوا اعلان. عشان كده ما اعتقدش ان في اعلان السنه دي كان طلعنا منه بصوره ذهنيه للمنتج. وانتوا اذا في اعلان معين علم معاكم وحسيتوا ان هو مقدم صوره ذهنيه لمنتج معين واستفدتوا منه، يا ريت في الكومنتات في حد يقول لي. طبعا الفجوه الكبيره قوي ما بين مستوى الاعلانات ومستوى الطبقه الوسطى دي واضحه، ما فيش اي اعلان للطبقه الوسطى خالص، يمكن فريش او حاجه والعربي، دول اكتر حاجتين كانوا بيخاطبوا هذه الطبقه. لكن الباقي كله هي في المقاولات والتسويق العقاري وحاجات كده واو يعني. رمضان السنه دي في رايي مش يمكن فشلوا في الدراما، ما فشلش بالشكل المتروج بيه قوي ده، لا في اعمال ناجحه، ولكن الاعمال الناجحه ما كانتش اعمال ترند. ولكن الهبوط في المستوى الرهيب كان في اعلانات رمضان. ده رايي واتمنى اعرف رايكم. اشوفكم حلقه جديده مطبخ رجاله. ما تنسوش اتبرع ل 57 357 مستشفى سرطان الاطفال. اشوفكم. سلام عليكم.